السلام عليكم، merci beaucoup. اول حاجة بغيت نقول شكرا الناس اللي فوتاو عليا وعلى هذا ال trophée اللي حتى لي احسن مدرب هذا العام 2022. بغيت نشكر staff ديالي اللي خدم معايا، اما في الوداد اما في المنتخب، اي staff technique، médical، الناس اللي خدامين معايا، اما عمر ناشعي، عالم سكيني، دريس وجو، كرم ديال الفيديو في الوداد، والناس ديالي في المنتخب اللي كتعرفوا. شكرا بزاف. والجمهور المغربي، يلا ديما مغرب. هاد الكلمة الوليد الركراكي، هذه اقل حاجة كيديروها معك المغاربة والعرب جميعا والعالم كله، لانك فرحتينا، فرحتي الكبير والصغير، وشفيتي حتى اللي مريض. اللي مريض ولا كيضحك ولا فرحان، ولات عنده واحد السعادة خلته يتشافى ويتعافى من مرضه. وهذه من تجربتي مع الناس اللي عندي امراض. فكنقول لك حنايا، كنقول لك شكرا ليك حتى حنايا، شكرا ليك بزاف بزاف.